Jones. السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في لاشين ديالكم سيبو سوليسيون. توجور غنبقاو في المبادئ في المنطق الأولى باك. دونك عندنا التمرين رقم 2، دونك فيه 2 أسئلة. كيقول السؤال الأول: ليكن إكس عدد حقيقي، أثبت أن جذر إكس مربع زائد 4 أكبر قطعا من إكس. السؤال الثاني: سوا إكس appartient de l'ensemble R montre que إكس أس 4 ناقص إكس زائد 1 أكبر قطعا من 0. دونك السؤال الأول هذا غادي نحاولو نقلبو على الحل ديالو. غنكتبو هنا إكس appartient de l'ensemble R montre que إكس au carré زائد 4 الجذر ديالها أكبر قطعا من إكس. دونك أول حاجة هنايا ملي كيقول لنا أثبت، يعني غادي نخدم على طريقة مقارنة ما بين هاد العدد وهاد العدد. دونك اون فوا كيكون عندنا الأعداد صعيبة باش نقارنوهم في الحالة الطبيعية ديالهم، كنشوفو كنقدرو نرفعوهم للأس 2 باش نحيدو الجذر ونديرو المقارنة ديالهم. يعني بحال كانت عندنا باغ اكزومبل جذر 3 و جذر 5، دونك نرفعوها لهادي أس 2 لوطخ أس 2، دونك كتبقى عندنا 3 و 5 انسي دو سويت. أولا مثلا كيكون عندي جذر 3 ورقم 1، دونك هذا كنرفعو أس 2 وهذا كنرفعو أس 2، دونك كتولي عندنا 3 مقارنة مع 1. فأما ملي كيكون عندنا الجذر عدد ما هو عدد سالب، هذا اوتوماتيكمون بأن هذا كيكون موجب، دونك قطعا كيكون أكبر من العدد السالب. دونك أي واحد غادي يشوف غيقد يقول علاش مرفعوش هادو اوتوماتيكمون بويسون 2 نديرو البرهان ديالنا. غير اللي خصنا نقولو بأنه في المات خصنا توجور نديرو البرهان بالفصل الحالات. يعني ملي عندنا إكس appartient de R معرفنا واش إكس موجب أو لا سالب أو كيساوي 0. دونك حنا غادي نمشيو هنايا نديرو هنايا نخدمو كنا بالبرهان فصل الحالات. دونك اش غادي ناخدو الحالة الأولى إلا كان إكس أصغر قطعا من 0. هاد الحالة هادي أشنو كتعطينا؟ ألوغ هادي كتعطينا بأن إكس سالب. دونك إلا كان إكس سالب كما قلنا من قبل غادي ناخدو هاد البرهان هذا عدد سالب مع عدد ما. إلا كان إكس سالب وعندنا أصلا هاد إكس أس 2 زائد 4 الجذر ديالها ديجا موجب أو يساوي، دونك سي اوتوماتيكمون غتكون عندنا إكس أو كاري زائد 4 أكبر جذر عفوا أكبر قطعا من إكس، دونك إكس سالب. هذه الحالة الأولى. بالنسبة للحالة الثانية يعني غادي نديرو العكس ديال هاد إكس أصغر قطعا من 0 اللي هي سي أصغر قطعا من 0 هي إكس
أكبر من أو يساوي صفر، حيت الإكس يقدر يكون كيساوي صفر. دونك بالنسبة لأي عدد إكس أبارتيان دو إر خاص يكون إكس أصغر قطعا من صفر و إكس أكبر قطعا من صفر و إكس يساوي صفر. فما هادي كنجمعو فيها جوج حالات، أما إكس أكبر قطعا من صفر و إكس يساوي صفر. دونك هنايا أشنو غادي يكون عندنا؟ ألوغ غادي نكتبو الحالة ديالنا بويسكو عندنا إكس مربع زائد 4 الجذر ديالها أو بويسون 2، يعني غنرفعوه المربع ديالو. اش غادي يعطيني؟ غادي يعطيني إكس مربع زائد 4، وعندي إكس مربع كيساوي ليا إكس مربع. يعني هنا كندير واحد المقارنة هنا، يعني إكس بويسون 2 زائد 4 كبر من إكس مربع. يعني غادي تعطيني النتيجة ديالها دونك غتعطيني إكس مربع زائد 4 أكبر قطعا من إكس مربع. بالتالي غادي تكون عندي النتيجة ديالي هي جذر ديال هاد إكس مربع زائد 4 أكبر قطعا من إكس. دونك في كلتا الحالات غادي يعطيني هاد الاستنتاج. دونك quel que soit x appartient de l'ensemble R، يعني بأنها غادي تكون صحيحة هاد المقارنة هذه هي إكس مربع زائد 4 الجذر ديالها أكبر قطعا من إكس. مع التمرين الثاني اش كيقول لي التمرين الثاني؟ سوا x appartient de l'ensemble R، بين أن montre que x أس 4 ناقص x زائد 1 أكبر قطعا من صفر. دونك هنا ما غاديش يمكنني ندير مقارنة، حيت ما عنديش الجذر، ما عنديش كنقارن ما بين عدد وعدد. هنا غيكفيني باني انا هنا غادي ندير برهان فصل الحالات. دونك اول حالة اللي غادي ندير، اول حاجة اللي غادي يجي غيقول لك بان اكس أس 4 ناقص اكس زائد 1 موجبة. حنا ما عرفناش الاشارة ديال هاد اكس، او باحرى الاشارة ديال هاد ناقص اكس. غنقدروا نعرفوا الاشاره ديال اكس اس 4، ولكن الاشاره ديال اكس ما عرفوهاش. مقارنه ما بين اكس وواحد ما عرفناش. دونك هنايا اول واحد يقدر يشوف مثلا اكس اس 4 زائد اكس زائد 1 غيحكم على بانه موجب. حنا هنا عندنا اكس كينتمي لمجموعه ار، يعني يقدر يكون سالب، يعني ما عندناش الحكم عليه. حنا غادي نقولوا على هذه بأنها موجبة اللي كانت عندنا هاد الأعداد، مثلا 3 4 5. دونك حنا عندنا إكس، دونك عدد مجهول. أول حاجة اللي غادي ندير هو غنحاول نبسط هاد الكتابة ديالي باش تبان ليا وضح. يعني إكس أس 4 ناقص إكس زائد 1 نقدر نكتبها على شكل
إلا شدينا هنا عملنا بإكس على شكل إكس أس 3 ناقص واحد زائد واحد. دونك هنا باش نحكمو على هاد العدد واش موجب ولا سالب خصنا ندير مقارنة ما بين إكس وواحد. دونك هنا فين غندخل في البرهنة فصل الحالات. البرهنة فصل الحالات اللي غتخليني ندير المقارنة ديالي ما بين إكس وواحد باش نعرفو الإشارة ديال هاد العدد إكس أس 4 ناقص إكس زائد واحد. دونك هنايا غادي نديرو نعتبرو مثلا سيبوزو بأنه إكس أكبر قطعا من واحد، يعني إكس أكبر قطعا من واحد. ألو غادي شنو كتعطيني؟ إذا كان إكس أكبر قطعا من واحد يعني بأن إكس أس 3 أكبر قطعا من واحد. دونك هنا سي أوتوماتيكمون غيكون عندي هاد العدد إكس أس 3 ناقص واحد أكبر قطعا من صفر. دونك هنايا غادي يعطيني إلا ضربناه في إكس بما أن إكس أكبر من واحد سي أوتوماتيكمون إكس أكبر من صفر يعني موجب. يعني إلا ضربنا في إكس ما غاديش تغير ما تغيرش الإشارة ديالو، توجور يبقى أكبر من صفر. يعني إكس في إكس أس 3 ناقص واحد أكبر قطعا من صفر. عندنا واحد أكبر قطعا من صفر، يعني إذا زدناه على العدد ديالنا غاد أوتوماتيكمون غيكون كبر من صفر، يعني غيكون موجب حيت واحد عندنا موجب قطعا. دونك هنايا هنا غادي نديرو العبارة ديالي بأنها موجبة، يعني إكس أس 4 ناقص إكس زائد واحد أكبر قطعا من صفر. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية لا اعتبرنا سي إكس أصغر قطعا من واحد. دونك هنا اشنو غادي تعطيني الكتابة ديالي اللي هي غنحاول نكتب الكتابة ديالي باش تبان ليا، هي إكس أس 4 ناقص إكس زائد واحد. دونك هادي غنحاول نكتبها بواحد الطريقة اللي هي سهلة، غير كتخدم فيها شوية لانتيليجونس ديال المات. يعني بما ان الجمع التبادلي دونك اش غادي نعمل إكس أس 4 زائد واحد ناقص إكس، يعني غير بدلنا هادو. هنا اشنو عندنا قلنا واحد ناقص إكس موجب قطعا. علاش؟ حيت واحد كبر من إكس. دونك هذا موجب، وعندنا هاد إكس، عندنا إكس أس 4 موجب أو يساوي صفر. دونك مجموع ديال عدد موجب قطعا وعدد موجب أو يساوي كيعطيني موجب قطعا، يعني إكس أس 4 زائد واحد ناقص إكس أكبر قطعا من صفر، اللي هي العبارة ديالنا حنايا اللي هي إكس أس 4 ناقص إكس زائد واحد أكبر من صفر. دونك بقات لينا نعتبرو بأن إكس كيساوي واحد، هذه الحالة الأخيرة. سيبوزو سي إكس
كتساوينا واحد. دونك كيفاش غادي تكون الإشارة ديال العبارة ديالي؟ يعني إكس أس 4 إكس أس 4 ناقص إكس زائد واحد. دونك غادي نحسبوها. إلا غادي نحسبوها إلا عوضنا إكس بواحد، دونك واحد أس 4 هي واحد ناقص واحد زائد واحد كتساوينا واحد. دونك واحد أكبر قطعا من صفر. دونك الاستنتاج ديالنا هو إكس أس 4 ناقص إكس زائد واحد واش قطعا. دونك في كلتا الاستنتاج في كلتا الحالات كاملين كتكون عندنا يعني كل كو سوا إكس أبارتيان دو R، يعني كيما بغا يكون إكس سوا موجب أو يساوي صفر، يعني كيما كان عندنا إكس، فإن هاد العبارة هادي صحيحة. دونك فوالا هذا هو الحل ديال التمرين الثاني ديال مقرر أولى باك. كنتمنى بأنه لا سوليسيون تكون واضحة لكم، وباش تعمل فائدة يعني جيم بيان تبارطاجيو لا فيديو للماكسيموم، والناس اللي ماشي ابوني يحاولوا يتابوناو بارطاجيو لاشين ديالنا لو ماكسيموم. ميرسي.